السلام عليكم. فيديو النهارده هنشوف فيه ازاي نفك الكاسيت بتاع النيسان السنترا. ادي الكاسيت، هنفك الفريم ده الاول لان تحتيه المسامير اللي ماسكه الكاسيت. بالتريم تولز بنشيل، هو راكب كبس الفريم، تنطر الحروف بتاعته. ادي خلاص نطرنا الفريم من مطرحه. بص هتلاقيه ما بيطلعش سنه، تروح منزله لتحت وساحب. الجزئين دول بيبقوا شابكين، عشان كده لازم تسحبوه لتحت. ادي الفريم خلاص هنحطه على جنب. ادي الجزئين اللي بيبقوا شابكين جوه، المسامير بتاعه الكاسيت. المسمارين اللي فوق دول لو هتفك الهوايات اللي فوق، لكن احنا محتاجين الاربع مسامير اللي في الجنب. هما مسامير عادية، كروس عادية. طبعا المسمار ده وقع تحت، طبعا جبناه كده كده يعني. هو الحمد لله طلع مسمار شاطر ونزل لحد تحت يعني. برضو الكاسيت لما بتيجي تشيله، يعني مش مجرد الاربع مسامير اللي ماسكينه وخلاص، هو بيبات في مكان، فعشان تطلع الكاسيت لازم ترفعه لفوق سنة. هنشيل دلوقتي بس المسامير بالماجنت. ترفع الكاسيت سنة لفوق، ادي الكليبس ماسك، ترفع سنة لفوق وتسحب الكاسيت لفوق وتسحب بره نفس الطريقة، فوق واسحب بره. وادي الكاسيت طلع كده. فاضل الكونكشنز بتاعته او الوصلات. مجموعة الفيش بتاعته 3 فيش. دوس على الكليبس وتسحب. وادي الكاسيت طلع. وده المنظر بعد ما فكيناه. طبعا هنقفل لما تيجي تركب، تقفل عكس ما فكينا بالظبط. يا رب يكون الفيديو عجبكم. سلام عليكم.